السلام عليكم، اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا في اتم الصحة والعافية وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. ايوا اليوم ان شاء الله غادا بكم معايا لارخص سوق في اكادير. مع هاد الغلا اللي ولينا كنقلبوا غير على الرخاء، بطبيعة الحال على الجودة وحتى على الرخاء. كيف ما قلت لكم غادي نمشيو ان شاء الله واحد التسويقه اللي كتعمر غير من سيمانه لسيمانه. المهم كتكون ناقصه شوية الثمن، كيكونوا دايرين الاثمنه ما بين 5 دراهم كلشي 4 دراهم. المهم هاد الثمن اللي ما كاينش حدانا في السويقه، حدانا ما كاينش في اغلب السويقات. داكشي علاش ولينا كنمشيو ليها. المهم كنمشيو مرة في السيمانة او مرة في 15 يوم، كنجيو منها خضرة جديدة. والجميل فيها انها فيها خضرة جديدة، كيجيبوا خضرة جديدة يعني ديال السيمانة كتكون جديدة. كيف ما قلت لكم هاد السويقه راه كيجيو ليها يعني الفلاحة، كيجيو ليها ماشي بحال السويقات الاخرين. فهي الخضرة ديالها كتكون جديدة، ال dessert جديد، كل جديد، والاثمنه كتكون في المتناول. يعني كتجيبي الخضرة ديال الاسبوع، كدوز لك الاسبوع. المهم ها نتوما معانا، انا راه ما مخالطاش الدنيا مزيان باش نعيط لكم. المهم انا حنايا هذه راه طريق الخير، وهنا وصلنا ال rond-point ديال الهدى فين كاينه المدرسة ديال الواحه. كيف ما كتشوفوا كاين هذا ال rond-point ديال الهدى، وغندوروا على اليسار ان شاء الله. وهانتوما معنا، كنتمنى الناس اللي مخالطين هنايا اكادير. يعرفوا البلاصة فين كاينه. انه انا ما مخالطاش مزيان، يعني ما كنعرفش نعيط مزيان. وهاد السويقه كتعمر من الجمعة للجمعة، لانها كتعمر حدا المسجد. هنا مسجد حدا المهم البنات كيف ما كتشوفوا ها هي السويقه، هي هذه اللي قدامكم. الناس راه يلاه خارجين من المسجد، حنا راه تغدينا وجينا. كلشي 80 ريال، ما فيش 60 ريال، ما فيش 60 ريال. كلشي 80 ريال، 60 ريال، ما فيش 60 ريال. طب شحال الولد هادي؟ كلشي 80 ريال، ما فيش 60 ريال. انا خصني بيه الزيك شربيه تما ياك. وهي غنوري ليه داكشي كيفرشنا. 80 ريال، 80 ريال، خضرة كلشي 80 ريال، 80 ريال، 80 ريال. وخلطة الخضرة 100 ريال، وخلطة الخضرة 100 ريال. ما كاينش. ايوا البنات قطعت معكم الفيديو في السويقه، لحقاش حشمت ما قدرتش نصور، نبقى شاده التليفون وكنصور والناس كتقضي حاجة وانا شاده التليفون. المهم راكم سمعتوا الاكثرية ديال الناس دايرين تخليطه ب5 دراهم. المهم كيف ما شفتوا راه حنا مشينا الوقيته ديال الصاله، يعني يلا خارجين الناس من الصاله. الناس الاكثرية ديال العيالات كيمشيو حتى كيقرب العصر، فكتكون الاثمنه يعني الحاجة اللي دايرة دابا 5 دراهم كتكون هذيك الوقيته يعني طاحت فيها تقريبا 2 دراهم، كتولي غير 3 دراهم ولا 4 دراهم. انا بحكم الخدمة ما نقدرش نبقى نتسنى حتى لهذيك الوقيته، فمشيت غير تغدينا ومشينا، يعني تلاقينا مع الناس يلا خارجين من المسجد، فلقينا تخليطه يعني تقريبا كلها دايرة 5 دراهم، الا البطاطا الرومية دايرة 7 دراهم، البطاطا الحلوة دايرة 7 دراهم، والسفرجل حتى هو داير 7 دراهم، يعني 7 دراهم 8 دراهم، حنا خديناها ب 7 دراهم. المهم نوريكم شنو خديت ونوريكم اشنو شاط ليا من 100 درهم. المهم ديت معايا 100 درهم، شاطت ليا منها درهم ونص. خديت هنا كيف ما كتشوفوا هاد التخليطه كاملة ب5 دراهم من غير البطاطا الحلوة. هنا بطاطا حلوة خديناها 7 دراهم، هنايا خدينا هاد الفلفله 5 دراهم، خيزو راه داير 140، ولكن ملي خلطناه مع الخضرة فحسبوا حتى هو 5 دراهم. هنايا ال courgette، شوفوا الخضرة راه تبارك الله كلها جديدة وزوينه، هنشوفوا كيفاش دايرة. كاينين بعض الناس اللي عندهم دايرين 4 دراهم، ولكن ديك الخضرة لاويه شي شوية، ماشي بحال الناس اللي دايرين 5 دراهم، فهي الخضرة جديدة وزوينه. هانتو ال courgette 5 دراهم، خيزو مع التخليطه 5 دراهم، واكثريه ديال الناس دايرين ليه 7 دراهم كيف ما قلت لكم. الفلفله هنا 7 دراهم. هاد الخص حتى هو كيتعبر هنايا في اكادير الكيلو، فهو داير 5 دراهم الكيلو، حنا في كازا كنا كناخذوه الحبة. شنو اخر خديت هنايا؟ راه خديت هادي راه هي الفلفله الحمراء والخضراء، وخديت الدنجال حتى هو، ها هو كيف ما كتشوفوا. هنايا هذا الشيء السفرجل خديته مع الدنجال ب5 دراهم، ولكن صراحة ما كاينش ما تعزل، يعني كاين غير شي وحدين هما اللي خديتهم هنايا، الاخر شوية عيان حتى هو ديال 5 دراهم. المهم حنا خدينا ديال 7 دراهم. المهم هادشي اللي خديت في التخليطه. بالنسبة للبطاطا الرومية فهي باقا عندنا، داكشي علاش ما خديتهاش. المهم الحوايج اللي بانوا لكم ما كاينينش فما خديناهمش. بالنسبة للخيار كيف ما صورت لكم راه ضاربه الشمس ما زوينش فما خديناهش. هنايا خدينا السفرجل، ها هو فيه تقريبا كيلو ونص 7 دراهم وزوين كيف ما كتشوفوا. هنايا التفاح، شحال حسب لك التفاحة ماما؟ التفاح هذا راه 5 دراهم كيف ما كتشوفوا، راه زوين كما كتشوفوا. هنايا العنب ها هو خدينا 2 كيلو ب 10 دراهم، هذا العنب الابيض انا عزيز عليا، خدينا هادي ب 4 دراهم الكيلو، فيها تقريبا 2 كيلو ونص. وهنا كيف ما كتشوفوا خدينا مطيشه، هذه طيبة كنديروها في la sauce بيتزا في les pâtes، هذه طيبة كيف ما كتشوفوا، خديناها ب 3 دراهم، هذه دايرة 3 دراهم، خدينا فيها 3 كيلو. هنا رديت لها هاد الشبيكه باش هكا ما ديرش، ولكن راه هي صحيحه، راه ماشي ديك الطيبة بزاف كيف ما كتشوف، راه كاين فيها القاصحه والطيبه، غير حنا عزلنا هاد الطيبة حيت بغينا نديروها la sauce كيف ما كتشوف، ديروها la sauce الحريره. المهم راك عارفين الطيبة فاش كتجي. المهم هادشي ديال التقديه اللي خدينا، يعني داكشي اللي كان ناقصنا هو اللي خدينا. بالنسبة للربيع النعناع وداكشي الاخر فهو عندنا. البطاطا الرومية حتى هي كاينه، والبصله حتى هي ما خديناهاش لحقاش كاينه البصله. بالنسبة للبصله راه دايرة 5 دراهم، كاين البصله الحمراء والبصله البيضاء، يعني بجوج بيهم دايرين 5 دراهم. المهم صراحة هذه كتبقى تقريبا هي ارخص سويقه بالنسبة لاكادير، يعني انا كنهضر على اكادير ماشي النواحي، يعني مثلا بحال ايت ملول ينزكان القليعه وداكشي، فهادوك راهما النواحي ديال اكادير كيكون الثمن ديالهم هابط شوية، ماشي بحال يعني ال centre اكادير راه كيكون الثمن شوية زايد. بالنسبة حنا للسويقه اللي حدانا، هاد الخضرة اللي خديتها دابا ب5 دراهم، فهي في السويقه هنا راه تقريبا واصله 8 دراهم للكيلو. المهم هذا كان الفيديو ديالنا ديال نهار اليوم، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وان شاء الله ملي نحفظ الاماكن مزيان الطريق مزيان غادي نشارك معكم ان شاء الله localisation ديال البلاصة فين كاين هاد السويقه ان شاء الله. كنتمنى الفيديو ديال نهار اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وغادي نقول لكم السلام عليكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.